السلام عليكم شباب. حنا رجعنا في فيديو جديد باش نشوفوا لا بروبابيلتي كونديسيونيل، ونشوفوا شنو هما لي بوسيبيليتي او بيان لي كالكول او بيان لي فورمول دو كالكول بوسيبل اللي نقدروا نلقاو في لا بروبابيلتي كامله. واخا اول حاجه غادي نبداو، اول حاجه نقدروا نتلاقاو معاها ولا خاصنا نعرفوها هي بي دو ا union بي دو ا union بي. فاش كنقولوا بي دو ا union بي سيتادير كيكونوا عندنا دو زيفينمون ا و بي. داكوغ، الوغ شنو تتساوي؟ كتساوي لي هي ايفينمون ا، نشرح نكتبوها باش نشرحوها مزيان، زائد ايفينمون بي ناقص بي دو ا انتر بي. حنا كنبغيو نديرو الجمع ديال لي دو زيفينمون. باش نجمعو دوك لي دو زيفينمون خاصنا ضروري نقصو ديك النقطه اللي كيتقاطعوا فيها. توجور كتكون un point d'intersection entre deux événements. ديك البوان دانترسيكسيون خصنا نحيدوها. الا بغينا نجمعو entre deux événements غناخدو بي دو ا probabilité ديال داك ليفينمون زائد البروبابيليتي ديال ليفينمون اللي غنجمعو معاه، ونقصو منه لا probabilité فين كيتقاطعوا ولا فين كيتلاقاو. متفقين؟ من بعد نقدروا نشوفوا اولا غادي نشوفوا بي دو ا باغ. كيفاش بي دو ا باغ؟ حنا ديما كنعرفوا عندنا غير بي دو ا. متفقين؟ مثلا قال لك عندنا واحد لو دي، on lance un dé, la probabilité pour obtenir le nombre 1 ياك هي 1 على 6. وقال لك حسب لي بي دو ا باغ. حنا عارفين بي دو ا اللي هي 1 على 6، ولكن بي دو ا باغ شنو غتساوي لينا؟ غتساوي لنا هي 1. علاش 1؟ حيت توجور لا probabilité en général comprise محصورة ما بين شنو؟ ما بين 0 و 1. ديما كناخدو القيمة القصوى اللي هي 1 كنقصوها من بي دو ا باش نلقاو بي دو ا باغ. متفقين؟ عقلوا على هادي. توجور لا probabilité محصورة ما بين 0 و 1. لقيتو شي حاجة أقل من 0 فيها ناقص راكم غلط، لقيتو شي حاجة كبر من 1 راه غلط. عاودوا الكالكول ديالكم. متفقين؟ الوغ دابا غنشوفو بي دو ا باغ انتر بي. شنو كتساوي ليا بي دو ا باغ انتر بي؟ توجور فاش يكون عندي لو باغ هذا نخليه هو الاخر، هذاك اللي كيكون عندي باغ نخليه هو الاخر. الو ندير بي دو بي ناقص بي دو ا انتر بي. علاش؟ هذا بغاو يحسبوا ليا نقطة ديال التقاطع ما بين الأ باغ و بي، يعني لا بروبابيلتي زعما العكس هي كيو اللي هي بي دو أ باغ التقاطع ديالها مع بي. حنا عندنا ديجا بي دو بي، الا بغينا نحسبوا بي دو أ باغ كاين اللي غيجي غيقول لي لا نديرو 1 ناقص بي دو أ. لا ما يمكنش. نشوفوا نقطة التلاقي ديالهم نورمال كيتلاقاو فيها بي دو ا مع بي دو بي، وغنقصوها من بي دو بي غتعطينا بي دو ا باغ مع بي. داكوغ. الوغ من بعد غنشوفو بي ديال من ديال ا انتر بي باغ. شنو كتساوي؟ توجور شنو قلنا؟ ديما داك اللي فيه الباغ نخليوه هو الاخر. الوغ غناخدو بي دو ا ناقص بي دو ا انتر بي. لا ميم كتبقى عندي حيت الانترسيكسيون ما كتبدلش ما بين دو زيفينمون، ولكن خدامين عندي دو زيفينمون ا و بي بقيت خدام عليهم، راه الانترسيكسيون ديالهم ما كتبدلش. متفقين؟ الوغ من بعد نقدروا نشوفوا اولا يقدر يقول لنا حسبوا بي دو ا باغ انتر بي باغ. بغا التقاطع ديال جوج ديال لي زيفينمون في العكس ديالهم. شنو غادي تساوي ليا؟ كاين اللي غيجي وغيقول لي ندير بي دو ا اللي هي 1 ناقص بي دو ا.
فوا واحد ناقص بي دو بي. لا، خطأ. علاش؟ كيف ما كنا كنشوفو في ستاتيستيك في دوبل فاريابل في لوكا ديسكري كانوا كيعطيونا دو زيفينمون اكس و ايغريك، داكوغ. وباش نلقاو في الكوفاريونس، في لا كوفاريونس شنو كنا كنبغيو نشوفو؟ نوضحها لكم هنا. في لا كوفاريونس ديال اكس ايغريك في لوكا ديسكري شنو كانت كتساوي؟ اكس ايغريك باغ، ياك، ناقص اكس باغ فوا ايغريك باغ. هاد لي مويان كانوا كيكونوا حاسبينهم، ولكن هاد لا مويان هذا ديالهم بجوج ما كناش كنكونوا حاسبينه، كان خاصنا نحسبوه، اولا بليطو ما كيكونوش عاطينو لينا. الوغ كنا كنديرو اكس فوا ايغريك وكنجمعو الطوطال ديالهم. يعني هنا شنو خصني ندير؟ خصني ندير الجمع ديالهم بجوج. كذلك هو مثال هنا خصني ندير الجمع ديالهم بجوج. كيفاش غندير الجمع ديالهم بجوج؟ غتولي عندي هي بي دو ا انتر بي لو تو باغ، داكوغ. اولا ناخدها بالعكس تكون احسن، ناخدها بي انيون بي لو تو باغ، بي دو ا انيون بي لو تو باغ. شنو تولي تساوي لينا؟ هي واحد ناقص بي دو ا انيون بي. متفقين؟ هما شنو بغاو العكس ديالهم. الوغ العكس ديالهم الا بغينا شي حاجه العكس ضروري خصنا نجيوها حنا بالعكس باش نخرجوها صحيحه. هما بغاو التقاطع وماشي التقاطع ديال دو زيفينمون في الداله العكسيه ديالهم اولا في العكس ديالهم. الوغ حنا شنو خصنا نديرو؟ ناخدو واحد ونقصو منه بروبابيليتي ديالهم نورمال باش يبقى لنا العكس. هادشي اللي غنديرو دابا. الوغ هي واحد ناقص شنو؟ بي دو ا زائد بي دو بي ناقص بي دو ا انتر بي. واضح؟ سي بيان. الوغ دابا غنجيو ونشوفو امتى كنقول امتى خصني نستعمل لانكومباج، امتى خصني نستعمل لانترسيكسيون، امتى نستعمل لينيو. داكوغ. غنرسم لكم واحد الجدول صغير هنا باش نبقاو عاقلين عليه. شنو كيقول لينا هنايا؟ امتى توجور كتكون عندي لانترسيكسيون، ما كانش عندي لانترسيكسيون كيكون معاها الضرب، واخا ولا كان عندي انيون كيكون معاه زائد. وامتى كيكون انترسيكسيون؟ في لينونسي ديالي فاش كنكون كنقرا في التمرين كيكون مكتوبه عندي مي ولا اي. فاش تكون وحده من هاد الجوج نعرف راه غادا تكون لانترسيكسيون وغيكون عندي الضرب. مي باش نعرف امتى غتكون عندي انيون غيكون عندي او، داكوغ، ولا غيكون عندي او موان. فاش نلقى وحده من هاد الجوج راه غيكون عندي انيون مع الزائد. متفقين؟ الوغ دابا نشوفو لا بروبابيليتي كونديسيونيل شنو كيقولوا. كيجي كيقول لي بلي عندي دو زيفينمون ا اف بي، كيقول لي حسب لي واحد بدلاله الاخر. كيفاش واحد بدلاله الاخر في لا بروبابيليتي؟ هي كيقول لي كالكولي بي دو ا ساشون بي دو ا ساشون بي. توجور هذاك اللي كنقسمو عليه ولا كيكون ساشون كيكون في المقام، c'est-à-dire بي دو بي. وفي البسط توجور خاص تكون عندنا لو بوين دانترسيكسيون اونتر لي دو زيفينمون هي بي دو ا انتر بي. متفقين؟ هذه تقدر تكتب بدلاله اخرى اللي هي بي دو ا، هنا كتكون عندي بي صغيره لتحت، داكوغ، هي تعني بي دو ا ساشون بي. متفقين ياك؟ نقدر عاوتاني يقول لي بي دو بي ساشون
اللي هي غتكتب بي دو بي ساشون ا. شنو غادا تساوي ليا؟ هي بي دو ا، ياك، بي دو ا انتر بي، اولا بي دو بي انتر ا، سي لا ميم. واخا متفقين؟ اللي غيقول لي ملي غنجيب هاد الانترسيكسيون، الانترسيكسيون هي بي، اولا كيفاش غنعرفوها؟ غتعرفها من لينونسي، ما عرفتهاش من لينونسي غتجي تحسبها. بي دو ا انتر بي هي بي دو ا فو بي دو بي. واضح؟ نتمنى هادشي يكون واضح بالنسبه اليوم. داكوغ، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.